المهتمون بالفصاحة والأدب يتابعون برنامج أمير الشعراء على تلفزيون أبو ظبي. يشارك في التصفيات النهائية 20 شاعرا، والفائز يكافأ ببردة الشعر و1,000,000 درهم إماراتي. أحد المشاركين شاعر ليبي شاب اسمه عبد السلام أبو حجر، عمره 26 عاما، ألقى قصيدة يقول فيها: أني كرهت الآن والآن ضيق، يحاصرني ما بعده فهو أضيق، ويشغلني عن لحظتي أن لحظتي سراب، وما في لحظتي ما يصدق، ويعجبني في الذكريات سخاؤها، إذا شحت الأوقات في الذهن تغدق. يحكم هذه المسابقة أساتذة كبار: الدكتور علي بن تميم رئيس مركز أبو ظبي للغة العربية وأمين جائزة الشيخ زايد للكتاب أو للكتاب لا أعلم، ويحمل درجة الدكتوراه في النقد الأدبي الدكتورة أماني فؤاد، أستاذة النقد الأدبي الحديث بأكاديمية الفنون بمعهد النقد الفني القاهرة، دكتوراه في النقد والبلاغة مع مرتبة الشرف الأولى. والدكتور محمد حجو، دكتوراه في اللغة ودكتوراه في الآداب، أستاذ تحليل الخطاب بجامعة محمد الخامس بالرباط. المهم، بعض أعضاء اللجنة التحكيمية خطأ الشاعر في حركة إحدى الكلمات في قصيدته وناقشه في خطأه. استمعوا إليه. ويعجبني في الذكريات سخاؤها. لماذا سخاؤها؟ لأن الذكرى نحبها، يعني إعرابيا أقصد. يعجبني في الذكريات سخاءها. السخاء فاعل، السخاء هو الذي يعجب، أنا المفعول به، يا المتكلم هنا مفعول به، أنا المعجب وهي المعجبة. أنت عجيب. لا تكون فاعلا مطلقا. ما رأيك بعد ذلك تخرج وترجع، تفكر وترجع وتعترف؟ لا مشكلة عندي. هل مصر؟ لا ليس مصر. إذن الخلاف بين سخاؤها وسخائها وسخائها. لنأتي إلى الإعراب. يعجبني أنا، يعني يعجبني فعل مضارع مرفوع، الياء ياء المتكلم، ويعني في الذكريات جارها مجرور. سخاؤها، نأتي إلى سخاؤها، طبعا هي الفاعل، سخاء فاعل مرفوع، وترون الضم عليها، الهاء ضمير متصل في محل جر بالإضافة على ما أعلم.